اهلا وسهلا حبايبي، ازيكم؟ كيف انكم؟ واليوم جينا نعمل واحد العصير ان شاء الله، كنتمنى يعجبكم. عندي هنايا قشرت واحد 3 تفاحات قشرتهم، وعندي جوج الحمضات قشرتهم طبعا، زودت لهم العطومه، زودت لهم قشرة البيضاء، ما نخلي حتى شي حاجة باش ما يجيناش يمر. غنديروه في الكاسرونه ديالنا، هادشي كامل غنديروه في الكاسرونه، وغادي نزيدو نص لتر ديال الماء، وغادي نخليه يغلى 10 دقائق فقط، ونرجع معكم حبايبي. استنوني ما تمشوش بعيد. بعد ما غلي 10 دقائق غلى، غادي نحط نزلته، غادي نزيدو السكر حسب الذوق اللي كتبغيه، كاين اللي كيبغي حلو، كاين اللي كيبغي ناقص شوية. غادي نزيد واحد 3 المغارف، غادي نخليه يذوب ويبرد ليا ونطحنو ونتلاقاو حبايبي. العصير ديالي بعد ما برد غنشوف في الطحانه، غادي نطحنو، غادي نزيد له 4 لتر اخر د الماء ونتلاقاو حبايبي، ونصفيه كذا ونصفيه طبعا طبعا طبعا. وهذا العصير ديالنا طبعا بعد ما برد ونقدموه بالصحة والراحة حبيبي.